تتحير على الكورة يا رب، مستحيل. الحلم لا يتحقق الآن كما تحدثنا، ونقول تحية بأجمل تحية لرابطة عشاق المنتخب العراقي أن يتابعوني على الشبكة الكرة العراقية. أي كرة عباسات الخطف يا رب، مستحيل. كما يتحدث فارس عوض الآن، نرجع لرؤوف خليف أن يتحدث على الضربة المخالفة. جنون يا ليون مشاهدينا الكرام، نار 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 على رؤوسهم كبيار. عجيبة والله، غريبة في ملعب الأحلام. أي تاريخ يسجل للريال مدريد، أي تاريخ يسجل للبرصا. لماذا برشلونة تقضي على باريس سان جيرمان 6؟ والله عجيبة وكرة غريبة. لماذا الريال مدريد أكيد بطل بطولة دوري الأبطال 11 مرة، جاي كبير يا عمري. والله جنون. نرجع ليوسف سيف أن يتحدث في هذه الأوقات. والله مباراة الحقيقة كانت وعبرت في كل الملاعب، لكن كما يتحدثون، لاحظ معي، كما يتحدثون على اليوم ازاي بطل، اكيد العالم 5 مرات. لاحظ معي، شوف يا سلام، والله علق وصفك يا الله على اللقطة الماضية، على الجنون، على الفنون، اللقطات والتمريرات. نرجع لعصام الشوالي، شو كورة ممكن جول؟ لا، برافو دفاع، والله عجيبة، كورة غريبة. امشيني وخليني، وحكم لقاء يقول راحت ولت خرجت خارج أرض الملعب. ضربة مرمى لعشاق الأساطير، والله عجيبة، كورة غريبة. مشاخ، لا، حذاري يا معلم، حذاري. نرجع لحفيظ، ونرجع أكيد لفات الأحتابي أن يتحدث الآن. والله جنون أن يبحثون على التاريخ كما تكلمنا على الشهداء العراقيين. والله الشهداء العراقيين سوف يبقون في قلوبنا. أنا فاهم على روح الشهداء العراقيين والحج الشعبي والعصاب والكتاب وكل شهيد أن يحارب على الوطن العراقي. والله فخرنا الشهداء الحج الشعبي أن يحاربون على الوطن العراقي كما تكلمنا وتابعنا بكل مكان. براسية ممكن تقول لا، أبرب اتفاق عجيبة وغريبة. الجنون يبحثون، وأنا معلقكم حسن الشوالي أتحدث عن هذه